Bon دروك كاين وسائل. ولا يجي اروح اروح. السلام عليكم. سلام. شكون سيد السلام عليكم. صاحب شكون خدم روحك؟ بوحلوس وحيد بعثت لك برية السكان تحية الثانية باب رابح. تصريف وين تبعتها؟ ها؟ انا عندي ما طلعتش اني بالوسيطه، اني بعثتها لك الوسيطة هذه المرة. ايوا واش تقول ما استاذ شوف تصريف المياه راهي في الطريق، رانا مرض بكل الثانية باب رابح، راهي كارثة بيئية. سمعت الشيخ؟ كارثة بيئية، كارثة بيئية، كنت تروح تشوفها كارثة بيئية، مرضوا الاولاد كلش في الطريق. من وين ترى هاد الكارثة؟ عليها مده، والولاد السابقين بعثنا لهم براوات وردوا لنا، وني بعثت لك البرية عندك بالوالي الاسبق فواتح. اسمح لي بالمرحوم. شحال فيه من سكن؟ ها؟ شحال فيه انتم من سكان في الحي هذا؟ بزاف. فوضوي. C'est عندهم des fosses septiques و j'ai parlé مع le DAPC pour les prendre en charge. قال لي je vais les prendre en charge في ال programme. سي لولي je peux. عندنا في ال programme تاع les issues، programme PCD 2019 on a inscrit des issues de réseau assainissement تاع les extra-muros تاع la ville de Mila، la PC Mila. انا بدوليش كي urge كيما هاد الخريطة هذه. الشيخ روح شوف تعيش، اطلع للثانيه شوف بعينك برك هذا واش من منك انت راني نشوف فيك وراك تشكي ما كان حتى مشكل. مرضوا الولاد مرضنا فيها تاع الحي هذا. عندنا étude، on a inscrit pour étude حطينا في 2018 عندهم. شوف الرئيس، ما تسنى لا étude، vous intervenez immédiatement. Oui, monsieur. Vous intervenez immédiatement. Il y a des cas d'MTH, madame. Vous savez que quand il y a des cas d'MTH, ما استناش انا. دوك الرئيس 100 متر، 100 متر linéaire فيها 100 متر. ما عندناش ال réseau تما مسيو الوالي. كيف ال réseau؟ Parce que جا في bassin versant اللي يخرج من هنا مش يجي هنا. و même ال rejet اللي هو 3 كيلومتر. Voilà, j'ai cru qu'il y a réseau, il y a une canalisation. De nouvelles cités. لازم لها une extension. لازم يزيد ولازم ال rejet تاعها 3 4 كيلومتر. ما نقدرش انا نزيد ندير زيد n'empiéter d'autres cités parce que راح نلم le rejet تاعو. راح نزيد نرمي فوق une autre cité. هي كندهار 240 déjà عندي problème تما تاع ال rejet راح 250. صح. اسمح لي يا اخي، اسمح لي، احنا بعض الاحيان كي نعمقوا الامور، انا مواطنين هذوك راهم عايشين تما وعندهم اولاد، لازم تقولوا حل. Oui monsieur. تقولوا حل يبقى مؤقت، مؤقت en attendant on termine cette étude. Vous allez faire toute une étude pour toute la ville, là où il y a les panneaux. Les extra-muros. ياك. وراهي وصل القضية. وراهي وصل القضية. Vous avez fait la consultation مع البلدية؟ Non, عندنا programme 2018 ما عطاوهالناش. كنت نحطوه في programme 2019. 2018 جانا inscription priorité. Elle va coûter combien cette étude؟ Étude 150 millions. 1 million 500. راك sûr؟ خير على ربي. 1 مليون، 1 مليون 500 نعطيها لك رئيس البلدية. دير لي الدراسة هذه. Mais الدراسة qui va pas prendre une éternité j'espère. ما غاديش تقعد لي انا عام ولا، donc ما نزربوش. انا bureau d'études على كل حال، mais دير لي دراسة متقونه. Vous faites la consultation. عندنا bureau d'études étatique هنا، عندنا bureau d'études étatique هنا. ما بقاش. نسال قولوا لنا يا جماعة، راني انا جديد ما نعرفش، قولوا لي est-ce que كاين bureau d'études étatique؟ ما كاش. BMD défaillant. Les défaillants. ما عندوش BM. Étatique. Ils sont spécialisés في الهيدروليك. عيط لهم، عيط لهم، عيط لهم يجدوا لنا دراسة، ولا ما كاينش ديروا من gré à gré. نتكلوا على ربي. 1 مليون 500 c'est une convention, c'est pas convention monsieur الوالي. عيط لهم يجيو يخدموا هنا في اقرب الاجال وشوفوا لي شحال تخرج l'enveloppe. ولكن الحي هذا راه فيه الدراري، لقاو لي حي حل لا بغى مؤقت. الله بارك الله فيك. لا ماشي مشكل، حنا رانا نعاونوا في المشكل، مشكل y a pas problème. Les points noirs هذا. يا اخي اسمح لي، دروك il faut pas compliquer l'existence. انا مسؤول، انا نهضر معاك، انت تلقى لي الحلول، ما تقوليش كذا تقعد تغمق لي في امور. انا مواطن غدوه يموت لي طفل انا مسؤول عليه انا ولا لا يا اخي؟ Donc يا من فضلك شوف لي الحل في اقرب الاجال.